السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على لو تريدين رونج. دائما في الدرس ديال لي شيموكو كينكويو. دونك في لا فيديو بريسيدونت كنا هضرنا على comment trader concrètement la tendance en utilisant les Shimoku. D'abord غادي نهضروا على لو تريدين رونج. دونك لو تريدين رونج كما كتعرفوا هو هي واحد لا بيريود فاش ما كتكونش لا طوندونس، يعني كتكون واحد لا طوندونس نوتر، وكنسموه كذلك واحد لا كونسوليداسيون او بيان لا ديريف لاتيرال. اوكي، دونك هاد لا بيريود هادي يمكننا نديليميتيوها بواحد لو ريكتانجل، ولا كما كيسميه البعض لا بواط. اوكي، دونك ديجا هضرنا على لو تريدين درونج وكيفاش اننا نديليميتيو لي بورن ديال لورانج، سوا لا بورن اوت اي لا بورن باس اون يوتيليزون يعني لو شارتيزم. دونك لا ميثود يعني كلاسيك كيفاش كنحددو واحد لا ريزيستانس واحد لو سيبور. دونك كيخصنا كو دو بوين، يعني دو بوين تيست ديال لا ريزيستانس اي دو بوين تيست ديال السيبور باش اننا نحددو يعني لا زون. دونك ديجا عرفنا مثلا لي شاندولي دو روتورنمون، عرفنا يعني لي تيب دو شاندولي. دونك على هاد لي بورن هادو لي شاندولي كيمكننا اننا نحددو هاد لي بورن يعني بريسيزامون. اوكي، دونك الا بان ليا مثلا لي شاندولي دو روتورنمون على واحد لا بورن، دونك كنعرفو بلي هاديك لا بورن عندها واحد لو بروبابيليتي انفيرون مثلا 60% كو لو مارشي غادي يعاود يرجع، يعني هذيك يعني الا كنا في لو هود رونج دونك غادي نفيزيو واحد لو باد رونج. اوكي، دونك دابا غادي نهضروا غادي نزيدو هاد لانديكاتور ايشيموكو، وغادي نعرفوا بلوس على هاد لي رونج ودونك كيفاش نتريديوهم مزيان ونجمعو ما بين لي شيموكو شارتيزم شاندولي جابوني. حاجه اخرى ان لازم الواحد يعرف هاد لي رونج هادو ويعرف كيفاش يتريديهم مزيان، حيتاش كما كتعرفوا لو مارشي راه 70% دي الطون ديالو كيدير دي تريدين رونج. اوكي، دونك لا توندونس كتكون انفيرون 30%. اوكي، الوغ ضروري خاص الواحد يميتريزي هاد لو تريدين رونج حيتاش هو كيكون رونطابل بزاف. ديجا كيكون عندك لي ديليميتاسيون يعني لا بورن اوت لا بورن باس، دونك كيكون عندك دي زوبجيكتيف بريسيز. اوكي، كما في الشارتيزم كما في سميتو اشنو كنديرو يعني في لا ريزيستانس، يعني كنفونديو في لا ريزيستانس يعني فونتا ديكوفير في لو سيبور كناشتيو، مي ضروري دي كونديسيون واللي غادي نعرفوهم حيتاش ديجا هاد لا ميثود هادي راه ديكري في هذاك لو غويد ديالنا ديال لي استراتيجي. الوغ دابا غادي اجوتيو لي شيموكو يعني انديكاتور لي شيموكو الجرافيك ديالنا اشنو لي زانفورماسيون اللي يمكن هاد لي شيموكو يخبرنا بهم قبل دوطخ انديكاتور قبل دوطخ ميثود. اوكي، دونك دابا كما قلنا باللي واحد لو نياج يعني واحد لو كيمو اللي هو نو اورينتي او بيان بلا، يعني كي انديك لينا البيريود ديال لورونج. الا بان لنا دي تويست مثلا يعني تويست بوي تويست يعني لو نياج كيكون فان و كيغو تويستي بزاف المرات، دونك كنعرفو بلي لا بيريود درونج. اوكي، دونك في هاد لا بيريود درونج لي لين دي شيموكو كما قلنا بلي ما كيلعبوش الدور ديالهم كوم دي سيبور اي دي ريزيستانس. اوكي، دونك كيولي مثلا لو بري او بيان لو تشيكو كيغوكوبي يعني كيغوكوبي هاد لي لين كيغوكوبي لو نياج يعني وكيمشي من لا بورن اوت فيغ لا بورن باس، يعني اوكان بروبليم اوكان اوبستاكل. اوكي، مي في لو كا ديال لا توندونس تو في اوبستاكل او تشيكو. اوكي، دونك كيكون لنا دي سيبور اي دي ريزيستانس، مي في هاد لو كا د لورانج كيكون عندنا اوكان اوبستاكل بالنسبه لتشيكو
آه، شنو بالنسبة للتويست كما قلنا التويست هو الكروازمون انتر لا اس اس ا لا اس اس بي، وقلنا بلي لو تويست هو دو بعدا لواحد لافيبليسمون ديال لا طوندونس، مي ما كنقولوش بلي لو تويست هو واحد لانديكاسيون ديال لو روتورنمون، نو هادشي سي فو. اوكي، دونك 70% ديال لي كا هاد لو تويست كي انديكي لينا لافيبليسمون ديال لا طوندونس، و دونك واحد لو تريدين رونج بروبابل بلي بروبابل. اوكي، الوغ هاد لا طوندونس ما كتقدرش يعني ما عندهاش لانكاباسيتي باش انها تغياليزي لينا مثلا دي بلي با الا كنا في لا طوندونس بيسير، ولا دي بلي او في لا طوندونس اوسيير. أه دابا في لورانج يعني كانت عندنا واحد لا طوندونس، يعني لو مارشي اون طوندونس كيمكننا انتيسيبيو باللي غادي يكون عندنا واحد لو فيتور رونج، يعني واحد لو فيتور ديريف لاتيرال، يعني لي بري من بعد واحد لا طوندونس غادي يكونسوليديو. اول حاجه كنشوفوها كما قلنا كنشوفو لورينتاسيون ديال لو نياج، اون فوا لو نياج كي يتويستي دونك ديجا كنعرفو بلي هنايا 70% غادي تكون واحد لا كونسوليداسيون. وبالنسبه لي بلا، يعني لي بلا ديال لا اس اس بي كيجيو غادي نعرفو كيفاش نديليميتيو بهم لي بورن درونج، يعني ماشي بالضروره اننا نتسناو مثلا دو تيست على النيفو دو سيبور اي دو تيست على النيفو ديال ريزيستانس، مي غادي نوريكم بلي واحد لو سول تيست يعني يمكن يخبرنا، يعني يعطينا واحد لا بروبابيليتي او واحد لونتيسيباسيون بلي بورن ديال لورانج. كذلك آه غادي نعرفوا يعني هاد لي شوندولي كيفاش نستعملهم، يعني في هاد لي بورن هادوك اللي مش بالضبط، يعني هادوك علاش هضرنا يعني لي غوسو اي لي سوليفمون. غادي نعرفوا واحد لا زون اخرى اللي كنسميها لا زون ديكيليبر ديال لي رونج، يعني لا زون سونترال ديال لي رونج اللي هي من لي زون ديفيسيل، يعني بحال واحد لا زون ديال السيبور ولا ريزيستونس اللي قويه ان لي بري يعني يديباسيوها. دونك ضروري يعني ماشي ضروري مي لا بليبار فوا لا بليبار دي فوا كيكون واحد لو تيست، كيكون واحد ليزيتاسيون على هذاك النيفو غادي نشوفوه. كما قلنا باللي افون كاين طوندونس، يعني واحد لا طوندونس من باليي لباليي كيكونوا دي تريدين رونج، يعني واحد لا طوندونس مثلا في لو دايلي الى جينا لانتيريور ديال هاد لو دايلي ومشينا لاش 4 ولا بيان ولا لاش 1 غادي نلقاو بلي كاينين دي تريدين رونج، دي بيريود ديال لي رونج. اوكي، هاد لي بيريود رونج كاينين بزاف في لي زون فاش كيكونوا لي روبلي. اوكي، وهنا بالنسبه ل ان رونج مثلا ولا واحد لا كونسوليداسيون مثلا اون دايلي، هاد لا كونسوليداسيون اون دايلي ما هي الا واحد البيريود ديال لا طوندونس في دوطخ انيتي انفيريور. اوكي، دونك على فوا خاصنا نعرفو لي استراتيجي لي ميثود باش نتريديو لا طوندونس، لي ميثود باش نتريديو لا بيريود ديال لورانج. هنا هذه هي واحد ليكسبليكاسيون ديال واحد سبيسياليست، يعني في سبيسياليست شيموكو كينكويو اللي هو باتريك ريغي، راه معروف سي بريسال اللي عنده واحد الفوروم يعني بلان دانفورماسيون، كاينين الناس كيشاركوا تمايا، كاين عنده كذلك واحد لا فورماسيون ديال لي شيموكو كينكويو لي شوندولي جابوني. دونك اللي سميتو اللي بغى يزيد يعرف كتار، يعني بغى يشارك مازال كتار في انتظار اننا نساليو، يعني نساليو لا كرياسيون ديال واحد لو سيت ديالنا اللي كيهتم كذلك بجميع الجوانب، يعني الشارتيزم، الشوندولي جابوني، الشيموكو فوندامونتال، يعني لاناليز فوندامونتال ان شاء الله. دونك اللي غادي يشوف هذاك لو فوروم ديال سي بريسا.
ديجا راه ديسبو لاي واحد، دونك يصيفط ليا باش نصيفط ليه اللين ديريكت. اوكي. هنايا شنو عندنا؟ قال لك هنا ديجا هاد البوان هذا هضرنا عليه، ان كلشي يعني جميع لي لين ديال لي شيموكو كيلكو سوا لا كيجون لا اس اس بي ولا دوطخ لين، يعني كيفقدوا هذيك الميزه ديالتهم انهم يكونوا مثلا دي سيبور دي ريزيستانس. اوكي، دونك هادوك لي بلا ما كيجويوش لو رول ديالهم كيما في لا طوندونس. دونك هاد لا كيجون هذا ولا اس اس بي غادي نشوفوا بلي هادوك لي بلا ديالهم كيتخاسيو لينا واحد 50%، يعني كيعطينا واحد لا سينيفيكاسيون ديال 50% دو ريتراسمون في بوناتشي، وغالبا ما كيكونوا في لا زون ديال لا زون ديكيليبر دي رونج اللي كتكون بروش لواحد السيبور ولا ريزيستانس. دابا فوالا هنايا كاين عندي واحد الجرافيك اللي غادي نبريزونتي فيه التريدين ديال لورانج، كيفاش كيكون لورانج. هو الجرافيك ديال اش 4 ديال اس بي 500، يعني هذاك الانديس امريكان ستاندار امبولس. يعني هادشي غادي نهضرو فيه، نمشيو ديريكتومون يعني فوالا الجرافيك ديالنا. دونك لا بيريود دو رونج هنايا كنكونسيديري هذا كوم ان رونج بالنسبه للناس اللي كيميتريزيو كو لو شارتيزم. دونك ضروري خاصهم يتسناو يعني واحد دو تيست، موان تيست 1 اي تيست 2، تيست 1 تيست 2، باش انهم يعرفوا بلي هاد لا بيريود هي واحد لا بيريود دو رونج. دونك غادي يكونوا كياخدو دي بوزيسيون من هاد لا زون هادي. اوكي. دابا بالنسبه لي انا مثلا كنميتريزي مثلا لو شارتيزم يعني ايشيموكو كينكوريو، كان يمكنني ندخل من هاد لا زون هادي. اوكي، يمكنني ندخل من هاد لا زون هادي. اوكي، دونك ديجا كانت عندي واحد لونتيسيباسيون ديال لو رونج، وهاد لي رونج هادو كيمكنني نديفيزيهم يعني على حسب لا براتيك ديالي. كاينين نديفيزيهم دو تيب دو رونج، يعني لي تيب يعني لي رونج اللي كنسميهم دي رونج دو كونتينياسيون ديال لو طوندونس. يعني هنا ديجا كانت عندنا واحد لا طوندونس بيسير كتشوفوها هي، بوي لي بري يعني كونسوليداو في هاد لا زون هادي، واحد الاستراحه خفيفه، ومن بعد اب كاسيا على بيس اوب وكملات لا طوندونس. اوكي، يعني كملات لا طوندونس بيسير. كاينين دوطخ رونج اللي كنسميهم دي رونج دو روتورنومون، اللي كتكون مثلا هاد لا طوندونس بيسير اب دارت واحد ستاغناسيون واحد لا كونسوليداسيون هنايا، من بعد كيتكاسا لو رونج مع هاد لا زون وكيبدا لو روتورنومون. فوالا لي بوين دونتري لي ديال لي زاشا يعني في هاد لي زون هادو، يعني لي زون ديال سيبور. مي خاصنا ضروري نفاليديو لي شوندولي دو روتورنومون. هاد لي زون هادو راه ديجا شفناهم في لو كور ديالنا. قلنا هاد لو رونج هذا راه حددناه. كيفاش حددناه اول سميتو بلي بلا، يعني كما قلت لكم يمكنني هاد لابور غادي نحددها بهاد البلا هذا اس اس بي، كذلك يمكنني نحددها بهاد البلا ديال الطونكون ولا هاد كيجون، كذلك يمكنني نحددها بهاد لا زون ديال البلا، يعني غادي نكونسيدير هادي كوم لا زون. وبالنسبه لهنايا راه كان نخدم سواء ديجا عندي دي سيبور دي ريزيستونس متخاصين اللي استعملنا الشارتيزم ولا لي شيموكو، يعني في دوطخ يونيتي يعني دي سيبور ريزيستونس اونسيان. اوكي، سينون نخدم بلي بيك ديال لي تشيكو. دونك هاد البيك غادي تكونسيديرا كوم واحد لا زون ديال السيبور. اوكي، لكن ما كيسميها خالي تيت دو تشينكو. دونك شتنا هنايا لي بيريود ديال لي فونت، يعني لي زون فاش يمكنني ندير لي فونت، ولا شتو هنايا بيان لي شوندولي دو روتورنمون. اوكي، دونك شوفوا بلي لي بري و لو تشيكو يعني كيفرونشيو كاع هاد لي نيفو هادو. الا شتو كيفرونشيو يعني هاد لي لين اخرين هادو، هاد لي نياج يعني وكان بروبليم، يعني ماشي بحال لوكا في هاد لا زون هادي ديال لا طوندونس. اوكي،
الا شفتوا معايا هاد لا بيريود هاديك هاد لا زون هادي كنسميها لا زون ديكيليبر ديال لورانج، يعني اللي كديفيزي لورانج اون دو بارتي، وهي غالبا اللي كتكون واحد لا زون ديفيسيل فرونشير. الا شفتوا هنايا لي بري جاو اوب حتى لهنايا، ايزيتاو على هاد النيفو هذا، عاود من بعد كاساو، جاو تاني كاساو هنايا، مي ايزيتاو داروا واحد البول باك على هاد لا زون. نفس الشيء هنايا، تاك داروا بول باك على ما كي سميتو، عاد جا بول باك تاني على هاد لا زون هادي، اوب اوب هنايا راه ايزيتا لو بخي على هاد لا زون، ديما كيدير واحد البول باك من بعد كيمشي. ويمكننا هذا مثلا هاد لا زون هادي، هاد لا زون كنسميها واحد لا طوندونس، يعني الا كنا حنا دابا في الاش 4 هادي غادي تكون واحد لا طوندونس كلير اوسيير في لينيتي دو طون اش 1 او بيان 15 مينوت. اوكي، ونفس الشيء طوندونس بيسير، يعني هنا عندنا لي كانو اوسيي، واحد كانال اوسيي وواحد كانال بيسي. من هاد لابورن كنسميه واحد لو روتاسيون توتال ديال لي بري. دونك الى غادي نشوفو دوطخ اكزومبل باللي كذلك يمكننا نلقاو بلي هاد لي بري هادو كيجيو من هاد لا زون هادي، يعني هاد لابورن اوت حتى لهاد لا زون ديكيليبر، بوي كيعاودو يرجعو حتى لهاد لا زون يعني ديال لابورن اوت، بوي كيعاودو يرجعو. هذا كنسموه واحد لا روتاسيون بارسيال، يعني ما كيمشيش حتى لابورن باس او بيان ما كيمشيش حتى لابورن اوت، مي كيمشي حتى لو ميليو كيعاود يرجع، يعني كنسموه واحد لا روتاسيون بارسيال. وديجا هاد لا روتاسيون بارسيال راه كتعطي واحد يعني واحد لو بروبابيليتي باللي الا كان الروتاسيون مثلا في لا فان ديال هاد لا كونسوليداسيون، مثلا هنايا في هاد لا زون هادي اب جا حتى لهنايا وجا دار واحد الروتاسيون بارسيل، يعني كتعطي واحد البروبابيليتي باللي يمكن يكاسي في هاد لا زون هادي. ولا شفتو في هاد لا زون هاهي جا حتى لهنايا اب، اشنو دار؟ جا دار واحد الروتاسيون بارسيال. اوكي، من بعد جاو كاسا، يعني كيمشي حتى كيريسبيري مزيان كي وكيكاسي. اوكي، الا شفنا هنايا لي تويست هما راه حددتهم، يعني لو نياج كيغو تويستي بليزيور فوا، هما تويست هنايا تويست هنايا تويست هنايا تويست هنايا. الا شفتو معايا لي بلات دي سي اس بي كيجون اللي كيكونوا لينا 50% ديال لو ريتراسمون في بوناتشي. دونك الا خدينا هذاك لو في بوناتشي جبدناه من هنايا، يعني من السومي لو كرو غادي نلقاو بلي هنايا 50%. ونفس الشيء بالنسبه لهاد لي زون هادو كاينين هنايا كذلك، يعني الا شفتو هاد لي بلا كيكونوا في ميم نيفو. اوكي، كوا دوطخ قلنا يمكننا يعني تي بي كيجو، يعني قلنا يعني الا خدينا واحد لو تريد هنايا، الا خدينا ان تريد هنايا لو تي بي الاول غادي يكون هو هاد لا زون هادي، يعني هاد لا زون راه الا شفنا دوطخ غرافيك غادي نلقاو بلي هاد لا زون كتيستا مزيان، وغالبا ما كيكون واحد لو غوتورنمون لواحد النيفو اللي يمكن يحبس ليا ياخد ليا ستوب ديالي، عاد من بعد كيكاسي. اوكي، دونك الا خديت بوزيسيون هنايا ضروري نحط واحد تي بي هنايا نديرو في بالي، يعني واحد تي بي واحد تيك بروفيت الاول هنايا. دونك الا تكسات هاد لا زون كنفيزي تي بي 2. اوكي، مي كيفاش يمكنني نونتيسيبي هاد لا كاسيون هادي؟ كنت مثلا في اش 4 هنايا خديت لا بوزيسيون هنايا، لو ستوب ديالي راه سو ليميش، يعني سو لا بورن باس اي سو ليميش. دونك هنايا كنشوف باش كنخدم بلي شوندولي جابوني. الا جاب لابان لي شوندولي دو كونتينياسيون على هاد لا زون، يعني سي بلي بروبابل كو لي بري غادي يكونتينيو لهاد لا زون. سينون الى بان ليا دي شوندولي دو روتورنمون على هاد النيفو هذا، وشت بلي في دوطخ يونيتي انفيريور مثلا اش 1 ولا 15 مينوت بلي لي بري غادي كيرجعو، دونك غادي نخرج من لو تريد ديالي. اوكي، وغادي انكيسي لي بينيفيس. غالبا من بعد 3 تيست، لي 3 تيست كتكون واحد لا كاسير فواحد سوا في لو با سوا في لو. اوكي، دونك ابخي 3 1 مثلا فحال هاد لوكا هذا، هاد البوطون ديال الصوره كيمشي ليا، وهذا 2 3 غالبا، مي
كنا نلقاو مثلا كو دو تيست هنايا دو تيست بوي كاسي كنا نلقاو 4 تيست ولا 5 تيست سولون. اوكي دونك يمكننا نبينيفيسيو نتريديو لورانج، كذلك يمكننا نتريديو لا توندونس. واش عندنا بالنسبة للوبجيكتيف كيما في الشارتيزم، يعني ديجا هذيك لا ريغل دي بالونسوار، يعني كتعطينا دي زوبجيكتيف اللي مزيانين، يعني فوالا يعني كيمشي ليا هذا ديال لا سوغي جو ميكسكوز، يعني لا ريغل دي بالونسوار على شتو هاد التيب هنايا، يعني تاتان، يعني هاد لا زون هادي، هاد لومبليتود ديال لو موفمون هو لوبجيكتيف ديالي، يعني غادي نشد هاد لومبليتود ديال لو موفمون غادي نبروجيتيه لهنايا، وغادي يكون واحد لو تيب بي ديالي، يعني واحد لا زون. نفس الشيء بالنسبة للفون، مي في الا كنستعملو لي شيموكو يمكننا كذلك نحددو دي زون، مثلا تكاسا في هاد لا اوس هادي غادي ندير بروميي اوبجيكتيف هو هاد البلا هذا، دونك كنشوف دوطخ بلا. في هاد الحالة هادي الا ما عندي دي بلا يعني كيمكنني نستعمل لا ريغل دي بالونسوار، سينو الا كان عندي دي بلا مثلا يمكنني بحال هاد لا زون هادي غادي يكون واحد لو بلا مثلا اونسيان في لو ليلي ولا في لو اش 4، يمكنني ناخد واحد لابارتي ديال لي بينيفيس ديالي بوي نخلي دوطخ في لو مارشي. اوكي دابا نمشي دوطخ اكزومبل هنايا. الدولار امريكان مع الدولار كنديان، الى شفتو هنايا واحد لا بيريود ديال الرونج اللي كتكون واحد ليكيديتي فيبل، يعني بارابور ليكزومبل اللي كنا شفنا دابا. هو هنا مازال كتكون واحد لا ليكيديتي شويه، مي في هاد لوكا ديال لي رونج كتكون واحد لا ليكيديتي شويه ضعيفه، حيتاش الا شفتو هاد لومبليتود ماشي هو لومبليتود الاخر اللي تما كيكونوا هادوك لي موفمون ولا هاديك لو طوندونس اللي كاينه في لورانج كتكون كبيره، يعني شاده حتى لواحد البلاصه هنايا، مي هاد لي زومبليتود كيكونوا شويه صغار. دونك الا شفتو هنايا لا بورن اوت لا بورن باس ديجا حددنا بهاد لو بيك ديال تشينكو، حددنا باللي ساجي دان رونج حيتاش لو تويست كي رو تويست بليزيور فوا. دونك حددت لا زون ديكيليبر اللي هي لا زون الميليو ديال لورانج اللي هي ايكيفالون هاد لا كيجون، ايكيفالون لا طونكون لي بلا، و ايكيفالون كذلك لهاد لي بلا ديال لي اس اس بي. وإلا شفتو دابا هذا روتاسيون كومبلي مي توجور ايزيتاسيون على هاد لي نيفو. إلا شفتو هنايا دي روتاسيون بارسيال، إلا شفتو على هاد لي نيفو هذا، دونك توجور كندير على بالي بلي هاد النيفو راه صعيب يتفرونشا. اوكي هنايا كانت عندنا واحد الفوكاسيور، يعني ومازال غادي نتطرقوا لهادشي ديال لي فوكاسيور هنايا. وهنايا اب واحد شوت، يعني واحد البانيك زيد من بعد اب هنايا، يعني بليزيور فوا. الا شفتو تيست 1 تيست 2 3 ابخي 4 تكاسا. اوكي هذا غادي نسموه في هاد الحالة واحد لورانج ديال لو روتورنومون. الا شفتو لي بري جايين لا طوندونس اوسيير بوي اب واحد الكونسوليداسيون بوي رجع لورانج، يعني لي بري رجعوا لابيس. اوكي نشوفو هنايا عندي واحد الجرافيك ديال كذلك هو ديال دولار امريكان مع كونتر دولار كنديان. الى شفتو هاد الجرافيك هذا ديجا انتيسيبيت انا باللي لي بري غادي يكونوا، يعني غادي يكون عندنا واحد لو تريدين رونج في هاد البيريود هادي. اوكي ديجا هادشي راه كاين عندي في البروفيل ديالي في فيسبوك. يعني من هاد لا زون هادي انتيسيبيت لو تريدين رونج، يعني يمكنني نبينيفيسي بلينمون بهادوك لي بورن ديال لي رونج. فوالا ديرو شنو عندي هنايا
هذه واحد لا زون الاولى، لا زون الثانيه. ويمكنني كذلك نحدد واحد لا زون يعني هنايا، يعني دابا غادي نقول بلي لورانج غادي يكون كتخصى يعني لي بورن ديالو، ها لا بورن باس لا بورن اوت. الا شفتو هنايا كاينين دي شوندولي دو غوتورنومون، يعني فوالا لا بورن باس حددتها. هنايا عندي دي بلا، يعني يمكنني نستعمل هذه يمكنني نستعمل هذه. دونك غادي نشوف لي تيست، يعني تيست الاول تيست الثاني. اوكي دونك الى شفتو لو تويست انديكاسيون دو لورانج، الى شفتو نياج بلا، لاكيجون بلا، وهذا الاس اس بي بلا اللي كيكونوا لينا بعد 50% ديال الريتراسمون فيبوناتشي. اوكي شفتو هذا لو تشيكو اللي تيستا هنايا ورجع جا فرانشا، يعني هاد لو نياج، يعني فرانشا لو نياج، ومن بعد سي بلي بروبابل كو هادي بخي غادي يجيو يديرو هاك مثلا ويمشو يعاودو يرجعو لهاد لازون. وهادشي اللي كاين في لو غرافيك ديال الدولار امريكان كونتر لو دولار كنديان. اوكي دونك ديجا انتيسيبيت سميتو ديالي يعني لورانج ديالي. دونك كنتسنى لا كاسور ديال هاد لازون، وفاش كان عندي واحد لو راسيو مزيان يمكنني ناخد التريد ديالي من هنا سير دوطخ يونيتي انفيريور ونفيزي هاد لازون. اوكي كيكون لو راسيو بون مالغري ما خديتش لو موفمون ديالي من هنايا، مي با غراف. دونك ابخي يمكنني نعاود الى عندي دي شوندولي دو روتورنون في هاد لازون، يمكنني ندخل يعني نفيزي هاد لازون كوم تي بي 1 بوي نفيزي هاد لازون كوم تي بي 2. اوكي غالبا لي probabilités الى شفتو لي فيغور شارتيست في تريدين رونج. لي فيغور شارتيست يعني في لو كور ديال لو شارتيزم باللي دائما ولا غالبا في غالب الاحيان فاش كتكون واحد لا طوندونس قويه، يعني هنا لا طوندونس بيسيير كتكون واحد البيريود ستاغناسيون اللي هذا كيمكن يكون ليا واحد لو درابو او بيان واحد لو ريكتانغل، او بيان واحد اش كنسمو واحد تريونغل، او بيان كاينين بزاف لي فيغور شارتيست. يعني كتكون عندي واحد لا بروبابيليتي كبيره بلي هاد لي بري غادي يكاسيو وغادي يكملوا لا طوندونس ديالهم. اوكي دونك توجور كان بريفيليجي لو سونس ديال لا طوندونس. دونك انا مثلا يمكنني ناخد كو لي فونت في هاد لي نيفو، وما ناخدش مثلا اشا، ناخد كو لي فونت في هاد النيفو، نشري في هاد النيفو، نبيع في هاد النيفو، نعاود نبيع في هاد النيفو. اوكي دونك توجور نشتي في سميتو يعني في لو سونس ديال لا طوندونس وانتيسيبي واحد لا كاسير في لو با. اوكي بان لي هاد لا فيديو طوال. دونك لا فيديو دابخي ان شاء الله غادي نهضروا على لا نافيغاسيون سير بليزيور يونيتي دو طون. ميرسي.